احنا النهارده برضو ابتدينا الحقيقه الصبح بخبر يعني كان سلبي جدا وسيء، انه من ضمن الاحداث الارهابيه اللي بنعاني منها في الوقت الحالي حصل هجوم على كمين شرطه عادي جدا متواجد جنب جامعه المنصوره، هجوم مسلح وتم يعني وتوفى او استشهد ثلاثه من امناء الشرطه. دي مشاهد من الجنازه الرسميه اللي يعني بتعقد حاليا بعد صلاة الظهر لمراسم توديع الثلاث جنود. وزي ما قلت لحضرتك ده ما كانش كمين عسكري، ما كانش وحدة عسكرية أو حتى سيارة شرطة ولا اسم، ده كان كمين أو يعني مكان لتأمين جامعة يعني. فإيه تعليق حضرتك؟ وشايفة طبعا ده بيجرنا للأمن اللي موجود دلوقتي في الشارع، إلى أي مدى هو عائق لحاجات كتير قوي؟ يعني أنا يعني عايزة أقول إن الشباب اللي راح ده يعني هو أولادنا وإخواتنا، والشرطة ما هي مش جاية من بلد تانية، ما هي الشرطة الجنود اللي موجودين منها هم جوه الأسر المصرية، أولاد هذه الأسر المصرية. صحيح. وعلى فكرة لما بتحصل حاجة بالشكل ده بيزود الغضب عند المصريين تجاه اللي بيعملوا الإخوان طبعا. وتجاه كل إرهاب بيحصل في الشارع. نعم. طب احنا معانا اللواء سامي المهدي مدير أمن الدقهلية. سامي الميهي، سيادة اللواء سامي الميهي مدير أمن الدقهلية، مساء الخير سيادة اللواء. مساء الخير يا فندم. يعني كل التعازي طبعا لوزارة الداخلية وللشعب المصري كله الحقيقة في استشهاد 3 من أمناء الشرطة فجر اليوم بسبب عملية هجوم إرهابي على كمين أمني جنب جامعة. الحقيقة هل يعني طمنا على الوضع الأمني عموما في الدقهلية في الوقت الحالي، وإيه الإجراءات اللي انتوا هتتخذوها لعدم تكرار ما حدث؟ الحمد لله الوضع الأمني دلوقتي مستقر، ما فيش أي اضطرابات، وإن شاء الله بإذن الله احنا عززنا جميع الخدمات، وبإذن الله هنوصل إن شاء الله للفاعل بإذن الله في أقرب فرصة يعني بإذن الله. طيب يعني أنا عارفة طبعا إنه تأمين كل الأكمنة صعب جدا، لأنه المرة دي كان موجود التأمين يعني جنب جامعة يعني، فده شيء أكيد متكرر على نطاق مباني كتير في الدولة. لكن ايه الاجراء اللي ممكن تاخدوه؟ يعني هتعملوا كمين يحرس كمين، ولا هتعملوا ايه؟ او دوريات متحركه مثلا؟ احنا عارفين طبعا ان دي مشكله كبيره، ويعني في لسه اعباء كل يوم بتضاف على الشرطه. اتفضل. احنا عندنا بالفعل في دوريات متحركه والثابته هنعززها اكتر ان شاء الله باذن الله، وديت يعني ده يعتبر مش كمين، يعتبر كنقطه امنيه، لانه في مدخل مدينه المنصوره نقطه امنيه. بتعتبر نقطه امنيه مش كمين، لان طبعا ده في مدخل المدينه، ده بيعتبر غل لو في اي حاجه بنقفل فيه، لكن ان شاء الله باذن الله هنعززه ان شاء الله باذن الله حاجه. هل في تحقيقات؟ طبعا دلوقتي اكيد في تحقيقات ومحاوله وصول لنتائج ولمرتكبي ان شاء الله باذن الله. طبعا هل في معلومات؟ اتفضل. في فريق بحث على اعلى مستوى تم تشكيله فعلا، وبالاستاذ مدير المباحث والامن العام، وان شاء الله باذن الله هنوصل للنتيجه ان شاء الله قريب. تعازينا مره ثانيه سياده اللواء سامي الميهي مدير امن الدقهليه، خالص التعازي لاستشهاد 3 من امناء الشرطه هذا الصباح، ونتابع مشاهد من الجنازه.